معكم الشامي بس مع جينيس اليوم، حب وحنان. ألف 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 مبروك. يا حبيبة قلبي، يبارك فيكي. أول شيء خلينا نقول للناس شو صار. اليوم أنت أخذت جائزة جينيس عن أصغر فنان بيحتل قائمة بيلبورد عربية 100 فنان أو قائمة ال Hot 100. فهيك خبرني اليوم عن شعورك. إنه أنت بتعرفي كتير منيح قديش كان عندي هدف يوم من الأيام إني أكون number 1 على بيلبورد، ولما قلت لكم قبل ما أكون number 1 وبعدها صرت، بس ما تخيلت أبعاد الموضوع إني حكون أول، إنه الأول على بيلبورد، فأكسر رقم قياسي عالمي وأخذ إنه جينيس، أحلام العصر هي. ف ما بعرف قديش شعور حلو، بس إنه حب وحنان. هي أول مرة بشوفك هيك هالقد يعني مأثر ومبسوط. فكمان بدي أقول شغلة، إنه أنت اليوم أول فنان سوري كمان بياخد هيدي الجائزة، فبعتقد كمان هذا الشيء بيعني لك بعد أكتر. بتعرفي كل، لأنه قد ايه صار لي بآخر فترة عم أطمح إن ولو بأي طريقة يكون اسم العالمية موجود حد اسمي، فكتر خير الله الأمر عم يمشي منيح. إذا أنا عم أقول إنه عبالي يكون بهذا المحل، فبلشنا نحن بأول الطريق يمكن، فلهيك الشعور كتير غالي على قلبي، وبالأخص إنه أول شاب سوري بتاريخ سوريا بيكسر رقم قياسي عالمي. كمان هذا الشيء حيخليني أحس بشعور كتير لطيف اتجاه بلدي وجيلي والناس اللي هن أصلاً داعميني، فبحس إنه هي الجائزة إلها مش أفضل أغنية لهي السنة مثلاً، فهمتيني شو قصدي؟ هي إلها علاقة بكل جمهوري، هي إلها علاقة لكل الناس اللي بيحبوني ومتابعيني وحتى بلدي، فلهيك الشعور تبعها غالي علي شوي. وكمان يعني كمان الجمهور تبعك له فضل كتير كبير انه لتوصل اليوم لكل شيء عم توصل وعم تحقق وتاخذ جوائز، وكمان يعني صار لك فترة قصيرة عم تاخذ كتير جوائز، فخبرني هيك شو بتحب تقول لجمهورك؟ يعني هن بيعرفوا كتير منيح، ومثل ما دائما بقول لهم انه انا ممنون انه هن هون، لانه بيعرفوا انه بدونهم انا ما كنت هون اصلا، وبيعرفوا انه انا بحب اي شيء بحكي بصيغة الجماعة، نحن عملنا، نحن اخذنا، ونحن سوينا، لانه انا بعتبرهم انه نحن واحد، وبدونهم ما كان صار اي شيء من اللي انا عم عيشه بهذا الوقت القصير. فحب وحنان حمادات. هيديك السنة ربحت 4 جوائز مع بيلبورد، كان عندك 13 ترشيح. هالسنة كم جايزة عبالك تربح؟ دايما الطموح عم يكبر. كرمال ما احكي شيء كثير مبالغ فيه، دايما الطموح عم يكبر، بس الحمد لله اليوم انا على جميع الاصعدة الموسيقية والشخصية اخذ منحى تصاعدي، فيا رب نكون اليوم مستمرين على ال number 1 اكثر. نحن قدرنا نحصد ال number 1، بس هالمرة بدنا نحقق الاستمرارية على ال number 1 هاي السنة، وإن شاء الله حنعملها معكم، ما بخاف عليكم أنا. إن شاء الله. بدي أقول لك مرة تانية ألف ألف مبروك. وبيلبورد ميرسي لكم أنتم، لأنكم رافقتوني من بداياتي ومن أول طموح ومن أول حلم بإني أتصدر الأول بأي شيء، ودايما كنت عم خبركم خططي إعلاميا، فميرسي لأنه موصلين معي لهون وعم بتشاركوني هذا النجاح. حب وحنان.